السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم مجددا في قناة نت بروف خالد FLE. كان عندك شي مشكل فيما يخص تكوين جملة باللغة الفرنسية أو الفهم ديالها، خليك معايا حتى لآخر الفيديو وغادي تلقى راسك أنك على الأقل بديت تفهم جملة وقديت أنك تركب جملة، بديت تفهم شنو هي الجملة باللغة الفرنسية، مناش كتكون، شنو هما الخصائص ديالها. إذن نبداو على بركة الله. أول شيء غادي نشوفو لا ديفينيسيون دو لا فراز، يعني تعريف الجملة. ثاني شيء غادي نشوفو لي كاركتيرستيك دو لا فراز، يعني شنو هما الخصائص ديال الجملة في اللغة الفرنسية. ثالث شيء نشوفو أمثلة ونعطيو دي زيكزامبل، يعني اون ديتاي بتفصيل. وفي الأخير عندنا دي زيكزارسيس، تمارين اللي ممكن أنكم تخدموها لراسكم وتشوفوا، يعني تخليونا في الكومنتير الأجوبة ونشوفوا يعني واش وصلنا لشي نتيجة مور هاد لا بريزونطاسيون أو نو. بالنسبة للتعريف والخصائص ديال الجملة، qu'est-ce qu'une phrase؟ ما هي الجملة؟ الجملة donc une phrase est une suite de mots organisés. الجملة هي واحد سلسلة ديال الكلمات اللي منظمة، خص ضروري تكون organisée. الخاصية الأولى qui a un sens. donc هاد la suite de mots la suite de mots خاص يكون عندها un sens, c'est-à-dire qui veut dire quelque chose. Deuxième caractéristique, تاني خاصية qui commence avec une majuscule، يعني كتبدي بواحد لا ماجيسكول، يعني une phrase كتبدي بلا ماجيسكول يعني كتبدي بحرف كبير. واخيرا qui se termine par un point، يعني كتنتهي بواحد النقطة. ولكن بغيت ننتبه ديالكم ان كاين بزاف ديال لي سورت دو بوين على فان دو لا فراز، يعني كاين بزاف ديال الانواع ديال هذوك النقاط اللي ممكن اننا نلقاو في اخر الجمله. اول شيء لو بوين سامبل، يعني نقطه عاديه كيف ما كتشوفوا هنايا. كاين لو بوين دانتيروغاسيون او علامه الاستفهام، لو بوين ديكسكلاماسيون علامه التعجب، لي بوين دو سسبنسيون هما نقط الحذف. الوغ من بعد ان شاء الله في الدرس القادم غادي نشوفوا الانواع ديال الجمل، يعني تفصيل. هنا غير كنعطيوكم بعض الاشارات ديال او خصائص ديال الجمله في الفرنسيه. الوغ لي زيكزامبل ديتايي، مثلا انت الى عرفت لنا سيدي اون بوم وعرفتنا مونج وعرفتنا إيل. دونك اون بوم كتعني تفاحة، مونج كتعني يأكل، وإيل كيعني هو، يعني ضم. الوغ هنا غادي تقدر تكون واحد الجملة اللي كتضم اون بوم ومونج وإيل. اون بوم من بعد غادي نشوفوها سي ان نون، مونج هو الفعل، إيل هو الفاعل. وغادي تقدر تقولنا إيل مونج اون بوم. انت دابا كونتي جمله باللغه الفرنسيه اللي فيها الفاعل إل لو سوجي، مونج لو فيرب، اون بوم هو لو كومبليمون المفعول به. الوغ مثلا غادي تزيد تعرف عمر. عمر كنعرفو بلي هو اسم علم. دونك غادي تقدر تحيد لنا إل، هادي غنحيدو إل يعني الفاعل وغادي نعوضوه بعمر، وغادي تعطينا عمر مونج اون بوم. يعني ها انت زدت اون دوزيام فراز، يعني جمله ثانيه. شنو غيرتي فيها؟ غير الفاعل اللي هو عمر، وغادي تفهم بلي عمر مونج اون بوم كتعني عمر ياكل تفاحه. بهاد القضيه هذه غادي تكون ديجا انت عرفت تكون جوج ديال الجمل
وعرفت المعنى ديال جوج ديال الجمل. دابا من بعد غادي تزيد تعرف اون تارت. غادي تعرف اون تارت كتعني لنا كعكه. الوغ غادي تشوف دابا، غادي ترجع تولي عندك عمر مانج اون تارت، يعني عمر ياكل كعكه. ها انت دابا الا جيت تشوف في هذا الحد هنايا، دابا عرفت ثلاثه ديال الجمل، عرفت تكون ثلاثه ديال الجمل، عرفت المعنى ديال ثلاثه ديال الجمل. نشوفوا هذا المثال الاخر. دابا عرف عمر ديجا شفناه، دونك ديجا عرفتي ان عمر فوالا كتعني اسم علم. لاف وعرفت اون فواتور، دونك عمر كما قلنا اسم علم، لاف يغسل، اون فواتور هي سيارة. دابا تقدر تكون جملة، غادي تقولنا عمر لاف اون فواتور، يعني عمر يغسل سيارة. داكا انت دابا عرفت تكون جملة اخرى. المشكل اللي كاين في اللغة الفرنسية بالنسبة فيما يتعلق بالجمل، وهو انه خاصنا واحد لا ميثود باش نخدمو، يعني اون ميثود وخاصني نداومها. ما يمكنش اللغة نتعلمها غير هكذاك وانا ما كنداومهاش، يعني لا براتيك خاصها تكون يعني شاك جور. داكوغ نعطيكم مثلا شي واحد تزاد، او نعطيو مثال بالمغرب، شي واحد تزاد في المغرب كنهضروا على لا لونغ ماتيرنال، اللغة الام. كيفاش هو اكتسب وتعلم هذيك اللغة الام؟ يعني من خلال انه بدا كيسمع كلمات، من بعد ولا كيفهم هذوك الكلمات، واوتوماتيكيا مثلا منين مشى للمدرسه ولا يعني تلقائيا بدا كيعرف يكون جمله. يعني دوك الكلمات بدا ينظمهم، بدا كيعطي لكل وحده البلاصه ديالها، وفي الاخر عرف شنو هي ينفخ. داكا لنفرض مثلا تعلمت نتايا 5 فيرب، تعلمتي لنا 5 ديال لي فيرب و5 ديال الاسماء. دونك تخيل معايا شحال غادي تتعلم اون فراز. غادي تتعلم 25 جمله، 25 فراز. هادشي اللي كنهضر عليه يوميا، يعني شاك جور. هذه في اليوم الواحد غادي تعلم لنا 25 جمله. فما بالك الا مشيت تعلمت لنا 25 فيرب، يعني 25 فيرب غتعطيك 25 اسم، يعني 25 فيرب تعلمتها لنا، تعلمت لنا 25 اسم. دونك غادي تعطيك 100 جمله 100 فراز. هادشي اللي كنهضر عليه ماشي يوميا، ولكن في اسبوع، يعني في الاسبوع غادي تكون فيه خدمت 5 ايام. داكوغ، يعني 25 جمله في 5 ايام غتعطيك 100 جمله. دونك غتجي دابا انت تضرب الحساب، الا تعلمت 100 فيرب، دونك شحال غادي تعلمتنا 100 فيرب و100 اسم. تخيل ضرب الحساب شحال غادي تعلم جمله، يعني شي حاجه اللي هي كتبان يعني بسيطه، ولكن في الحقيقه هي شيء عظيم. الوغ هنا نشوفوا دي زيكزارسيس، عندنا بعض التمارين باش نعرفوا واش في الاخر فهمنا شنو هي الجمله والخصائص ديالها ولا لا. ليكزارسيس بروميير اكزارسيس، التمرين الاول اس فري او فو، يعني واش صحيح او خطا. مثلا نشوفوا الجمله الاولى، une série de mots qui n'a aucun sens n'est pas une phrase، يعني كيقول لك واحد السلسله ديال الكلمات ما عندهاش معنى ليست بجمله. هاد الهضره هادي واش فري او فو. Deuxième, une phrase finit toujours par un point, point simple ou point d'exclamation ou point d'interrogation, etc. يعني جملة تنتهي دائما بنقطة، بغات تكون نقطة عادية أو نقطة استفهام أو نقطة تعجب. Vrai ou faux. Troisième, une phrase commence toujours par une minuscule. جملة تبتدئ دائما أو تبدأ دائما بمينيسكول، هو الحرف الصغير، contraire de la majuscule. Vrai ou faux. Une phrase est composée de mots. جملة تتكون من كلمات. Vrai
وفو. فيما يتعلق بالتمرين الثاني entoure les phrases، يعني في هذا زيكزامبل اللي عندكم هنايا هادي تونتور يعني ستضع في دائرة الجمل، يعني الجملة الصحيحة، يعني الترتيب ديالها هو هذاك الصحيح، غادي دير لها توضعها في دائرة. عندكم لا سوري sort de son trou. Heure quelle il est. Il mange du pain. L'avion se déplace à la vitesse du son. Clé perdue à ses îles. Revient il ses vacances de. نتوما من خلال التركيبة والشرح اللي شفناه في الأول غادي تشوفوا فين هما تحدوا فين هما الجمل يعني الصحيحة، لي فراز، التركيبة ديال لا فراز. التمرين الثالث troisième exercice fait des phrases correctes avec les séries de mots. عندكم هاد لي سيغي دو مو نتوما غادي تحاولوا بحال هاد الكلمات ما راهمش في الموضع ديالهم الصحيح، دونك نتوما غادي تحاولوا ديروهم في الموضع الصحيح باش تكونوا جمل صحيحه. دونك عندكم prend employé et l'apostrophe son café. Deuxième, range, affaire, secrétaire, c'est là. Troisième, facteur, ce, en vélo, déplace le. هنا دي ترجعوا الترتيب الصحيح ديال الكلمات في هذه الجمل، يعني هذه جمل ولكن الموضع ديال الكلمات ما راهش في الموضع الصحيح ديالو، نتوما غادي تحاولوا توضعوه في المكان الصحيح. الى هنا نكونوا انهينا هذا التقديم ديال الجمله، يعني حنا ما بغيناش نبديو بالانواع ديال الجمل من الاول، نو بالعكس بغينا نشرحوا شنو هي الجمله بعدا، نفهموا شنو هما المكونات ديال هذه الجمله، فوقاش كتكون جمله صحيحه، فوقاش كتكون جمله غير صحيحه، شنو هو التنظيم ديال الكلمات اللي كتضمها الجمله. دونك عاد من بعد ان شاء الله في التقديم المقبل غادي نشوفوا الانواع ديال الجمل والخصائص ديال كل نوع. الى هنا نكونوا سالينا هاد لا بريزونطاسيون ونقول لكم الى اللقاء ان شاء الله في الدرس القادم بحول الله.